السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعي الأعزاء. فيديو اليوم إن شاء الله سوف يكون نص جديد ضمن سلسلة تعلم قراءة النصوص القصيرة في اللغة الفرنسية قصد التكلم. إذن الآن نبدأ على بركة الله. Les vacances de Pa et de Sam. Les vacances هي الإجازة أو العطلة. De Pa et de Sam هما شخصان. Pa بنت أو امرأة، وسام هو اسم لرجل. ننتقل إلى النص. Nous sommes en été. Nous sommes en été معناها نحن في فصل الصيف. Et Sam part en vacances. وسام ذهب le verbe partir الفعل partir ذهب en vacances في إجازة أي في عطلة. ملاحظة قصيرة بالنسبة ل nous sommes en été يعني نحن في فصل الصيف. إذن nous sommes هو le verbe être كان يكون، و nous sommes دائما نضعها عندما نتكلم عن المرحلة التي نكون فيها أو الوقت الذي نكون فيه. مثلا نستطيع أن نقول nous sommes au mois d'octobre نحن في شهر أكتوبر. كذلك nous sommes نستطيع أن نستعملها في الأيام، نقول nous sommes le samedi نحن في يوم السبت، أو nous sommes le vendredi نحن في يوم الجمعة. كذلك نستطيع أن نستعمله في السنة، مثلا نستطيع أن نقول nous sommes en 2021 أو nous sommes en 2022. إذن هذه بالنسبة لكلمة nous sommes. يعني با هي جالسة، إذا كان ذكر نقول أو رجل نقول assis نحذف الأو نترك الأس. assis جالس، والأس لا تنطق إذا كان في المذكر. إذن بما أنها مؤنث نضيف الأو ونقول est assise pas جالسة. à côté de lui dans leur voiture. À côté de lui يعني بجانبه. dans leur voiture معناها في سيارتهم أو سيارتهما، لأن في الفرنسية لا يوجد مثنى، يوجد إما المفرد أو الجمع، رغم أنهم يكونون اثنان فنضعهم في الجمع. إذن leur voiture يعني سيارتهما أو سيارتهم. leur تعود عن pas et Sam. maintenant قلنا AIN تقرأ un و AN تقرأ en. maintenant الآن ils هم أو هما ne sont pas très loin. OIN تقرأ loin loin de la mer معناها هما ليس ils ne sont pas. قلنا عندما نجد ne و pas فهو النفي، إذا نستعمله في النفي. إذن ils ne sont pas هما ليس ببعيدين très loin جد بعيدين ليس جد بعيدين de la mer على البحر.
ملاحظة sont ils sont هو le verbe être الفعل être كان يكون ومن بين الأماكن التي نستعمل فيها le verbe être هو المكان إذن لذا وضعنا هنا استعملنا le verbe être في المكان ils ne sont pas très loin de la mer هما ليس ببعيدين جد بعيدين على البحر 2 nombreux EU قلنا تقرأ و X لا تقرأ de nombreux enfants العديد من الأطفال jouent يلعبون دائما في الفعل الذي ينتهي ب ER وينتمي إلى الفوج الأول دائما la terminaison نهايته تكون ب ENT و ENT لا تقرأ jouent يلعبون sur la plage على الشاطئ maintenant الآن الآن nos amis أصدقاؤنا doivent يجب عليهم وهذا le verbe devoir وسبق وأن صرفناه في الفيديو السابق يجب عليهم قلنا أنت دائما تكون في il avec s في هم trouver يجدون le verbe trouver هو يجد nos amis doivent trouver أصدقاؤنا يجب عليهم أن يجدوا une chambre وهي غرفة à l'hôtel في الفندق il passe أنت دائما لا تقرأ il passe toujours اس لا تقرأ leur كذلك اس لا تقرأ vacances اس كذلك لا تقرأ لأنها في الجمع إذن هم يقضون دائما إجازتهم leur vacances إجازاتهم au bord de لا تقرأ au bord de la mer على شاطئ البحر au bord de la mer هي شاطئ البحر le matin في الصباح ils vont à la plage هم يذهبون vont le verbe aller هي تصريفها في الحاضر هو ينتمي le verbe aller ينتمي إلى troisième groupe الفوج الثالث وتصريفه هو je vais أنا أذهب tu vas il va nous allons vous allez ils vont إذن ils vont à la plage هم يذهبون إلى الشاطئ la plage هو الشاطئ أو شاطئ البحر l'après-midi يعني بعد الظهر يعني في المساء il visite la campagne قلنا جي أن تقرأ ني il visite la campagne معناها هم يزورون الريف la campagne هي الريف à 4 heures يعني على الساعة 4 ها هي heure à 4 heures على الساعة 4 ils prennent le thé هم يأخذون الشاي le thé هو الشاي
prennent le verbe prendre ولقد صرفناه في الفيديو السابق. هم يأخذون الشاي dans un salon de thé يعني في صالة الشاي أو في غرفة الشاي أو كذلك صالون دو تي نستطيع أن نقوله عن المقهى نسمي المقهى كذلك صالون دو تي المقهى كذلك يسمى كافيتيريا هم boivent يشربون إذن le verbe boire وهو ينتمي إلى الفوج الثالث boire في il avec s تقرأ boivent قلنا ENT كذلك لا تقرأ دائما في il avec s ENT لا تقرأ ils boivent هم يشربون une tasse de thé يعني فنجان الشاي dans une tasse à thé في فنجان الشاي يعني يشربون الشاي يشربون فنجان شاي في فنجان من الشاي. Il voit هم يشاهدون le verbe voir يشاهد إذن il voit parfois أحيانا un film يعني فيلم dans في يعني يشاهدون أحيانا فيلم في dans un cinéma يشاهدون فيلما في سينما. ننتقل إلى الفقرة الأخيرة. هم apprécient le verbe apprécier il apprécie يعني هم يقدرون toujours دائما leur قلنا اس لا تقرأ leur vacances هم يقدرون دائما إجازاتهم أو عطلهم. d'été يعني عطلهم لفصل الصيف. ils vont souvent هم يذهبون قلنا vont le verbe aller هم يذهبون souvent غالبا إلى برايتون وهذا مكان ب ماجيسكول لأنها بلد اسم بلد فنضع ب ماجيسكول. en juillet يذهبون إلى برايتون في شهر جويليا en juillet ET قلنا تقرأ A. d'habitude الأش لا تقرأ d'habitude عادة il séjourne le verbe séjourner إذن il séjourne يعني هم يقيمون dans une chambre في غرفة d'hôtel فندق يعني في غرفة فندق يقيمون في غرفة فندق hôtel هو فندق. mais ils aiment aussi camper mais هي لكن اس لا تقرأ mais هم يحبون ils aiment aussi كذلك camper يعني التخييم يعني يقيمون في خيمة. Sam et sa femme لاحظوا تكتب E ولكن تقرأ A هنا. Sam et sa femme Sam وزوجته. إذن la femme هي المرأة بصفة عامة أما هنا sa femme يعني زوجته. ne
voyage jamais en train. يعني قلنا ne pas نفي و ne jamais كذلك أبدا. ne jamais هي أبدا. ne voyage jamais en train يعني لا يسافرون أبدا عن طريق القطار. en train عن طريق القطار. إذا إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. لا تبخلوا علينا بترك جيم وتعليقات جميلة مثل العادة. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.